الجزء بيبدأ مع اون وهي مع جيوان بعد ما لعبوا وفرحوا سوا، وعلشان كده جيوان طلب منها انها تفرح وتكمل فيديوهات زي ما هي علشان هو متابعها فرحان بيها حتى لو كانت لسه بتفكر، وبيكون سكران وبيقول انه مشتاق ليها وده بيصدمها، وبيركزوا ببعض هما الاتنين. فأم بتقرر تكسر الروتين ده وبتيجي تقوم بس بتقع فوق جيوان على طول، وبيعرفها في انها تقيلة فعلا وبيحرجها وبتقوم، وبيكون مش قادر يعمل ده علشان هو سكران وما بتصدق ان يونغ اتصل بيه وبيجي ياخده علشان هو بيسكر من اقل حاجة، وبيقرر ياخده وبيمشي وبتروح تودعه عشان تروح. فهو ماشي بيعرف يونغ انه كان مبسوط النهارده وده ما حصلوش من زمان هو مع اون، واللي بتكون ماشيه مبسوطه اصلا. وبيعدوا من جنب بعض وام بتكون ماشيه فرحانه زي ما هي، فبيعدي اليوم مع جوان اللي بيفوق بيفتكر اللي عمله امبارح وهو سكران وقد ايه كان عبيط قدامها ومش عارف هو عمل كده ازاي وهو معاها. فأم بتكون بتجهز نفسها علشان تنزل وبتفكر في المعطف بتاعه وبتفتكر رقم يونغ وبتقرر تروح ترن عليه واللي بيكون رقم جيوان اصلا. فانا بيفتكر اكتر ومش عارف ازاي سكر بسرعه كده، وفجاه بيرن عليه عشان يجتمعوا وبيشوف ان ام راسله وبتطمن عليه وعايزه تديله المعطف بتاعه بيستغرب. فانا ام بتكون رايحه المكتب المدعي العام ويوم بيعرفها الطريق وبيكون ماشي وراها وهي مش عارفه ان ده هيون واللي بتكون رايحه تقابله اصلا، وبيعرفها المكان بالظبط. ولما بتروح وبتشوف اسم هيون بتستغرب جدا علشان ممكن يكون ده هو هيون اللي كان معاها من صغرها، وبتساله عن اسمه وان ده اسمه الحقيقي اللي متغيرش، ولما بيأكد ده لا بتستغرب بس انه بيراجع معاه كل حاجه. وبتسأله عن عمره ولما بتلاقي انه متطابق وكان حلم يبقى مدعي عام بتفضل تسأل فيه كتير وكلهم بيستغربوا منها اصلا. فهينو بيشوف انها مركزه فيه جدا، هو بيقرر ياخد اللي عارفاه في اللي حصل في نادي القط وبتقول كل اللي حصل وعن الاشخاص الموجودين وعاوز يعرف ايه اللي اتكلم معاه مع جيوان، بس بتكون مش عارفاه وبيسألها عن علاقتها مع جيوان اللي بيكون اتقابلوا مرات بس مش اكتر، وبيكون عارف حاجات كتير عن اللي حصل وان الفيديو ده حصل غصب عنها اصلا، وبيقول ان الموظفين دول كانوا محبوسين قبل كده فلازم تخلي بالها. فهنا جون بيكون مجتمع مع باقي الموظفين وينغي بيشرح على المنتج اللي هيعملوه جديد وعاوزين ترويج جديد ليه، بس هنا جون بيكون متوتر ومش مركز معاه خالص وعاوزين قناه اطفال عشان يروجوا للمنتج ده. وفجاه جون بيشوف اون قدامه وبيتكلم معاها وبيقول كل اللي في قلبه، ولما بتقرب منه بيبعد وبيكون بيتكلم بشكل كبير وبيعبر عن كل حاجه وبيكون في عالم تاني خالص، والكل بيلاحظ ان جون مش معاهم اصلا وبيعرفوه ان تقديم ينغي خلص خلاص وبيقرر يمشيه، بس انا بيتضايق لما بيشوف رساله فيها شتيمه وبيكون بعتها لها غلط. فانا يوم بيعطي رقم الاون عشان لو حصل اي حاجه وبتقرر تمشي على طول وسط متابعته، فبتكون ماشيه فرحانه عشان ده ممكن يكون هو هينو اللي بتدور عليه من زمان، ولما بتكون تتاذى يوم بيجي وبيدافع عنها على طول وده بالمظله بتاعتها وبتفتكر ان حلمه يبقى مدعي عام وبيفكرها بانها قابلته قبل كده وانه اتعرض للرفض في اليوم ده من البنت دي وبتكون شافته اصلا وقررت تساعده، وعلشان كده بيعرفها في انه ما تسابش وحصل سوء فهم بس مش اكتر، بس بتكون شايفه في ان ده ممكن يحصل عادي. وبلا الشيخ جال من اللي حصل ده وبيقول لها انه كان بيشوفها برضه وبتشوف انه كان بيكتب لها تعليقات وان ايميله اسمه العداله وانه كان بيدافع عنها من التعليقات الوحشه وبيرتبك منها وبيجي ماشي بس بتوقفه على طول وده علشان تساله، وفجاه بيرن عليه وبيكون عاوزه في العمل وهيبقى يتصل بيه احسن وبتديله المظله اللي كانت هديه منها وبيرتبك اكتر وبيمشي وهي بتفضل شاكه ان ده هينور صاحبها من زمان. فبنروح لجيوان اللي بيحاول يبرر الكلمه اللي هو بعتها لاون وبيكون مش عارف يرد عليها ازاي وبيقرر يرن عليها وبيقول ان بعت رساله بالغلط وتتجاهل ده احسن، وفجاه بيسمع ان في شخص بيستغرق كل حاجتها من الشقه وبتعرف ان رئيسها ميه هو اللي عمل كده وبتروح له بيعرفها في ان العقد اللي كان بينهم خلص النهارده وبكده ومش هيجدد ليها وعاوزه تمشي علشان هو كان بيخطط من البدايه انه يتخلى عنها، وزاد ده بعد اللي حصل منها علشان بتسبب مشاكل كتيره ليهم وبيكون شايف انها وحشه جدا وبيسخر منها وبيمشي وهي بتكون مصدومه ان كل حاجه خلصت كده. فينغي بيكون متضايق علشان فكرته مش مقبوله رغم انه شغال عليها بقاله فتره، وفجاه كان بترن عليه وبيستغرب لما بيسمع اسمها وعاوزه تتقابل معاه وبتشوف ان اون اتطردت خلاص وعايزه حتى تودع الاطفال خالص. فيونغ بيعرف جيوان ان اون اتطردت وملاش اي شخص في سول وبكده مفيش مكان تروح فيه ولا عارفه تعمل ايه، وبتقرر تروح لحاجات اللي في مدخل العماره ومش عارفه تعمل فيها ايه خالص، وبتروح ترن على ميهو اللي بتكون في عيد ميلاد ابوها وعاوزين يدعوا على العشاء بما ان ده عيد ميلاد، وبتكون مسامعاها كويس وبتقفل معاها وبتفضل اون قاعده وحزينه كتير عشان هي وحيده من غير اهل ولا اي حاجه، وبتقرر تمشي مع هدومها ومعطف جيوان وبتروح لسلم طفولتها وبتتخيل نفسها وهي مع يونو اطفال وكان
بيساعدها على طول وبتكون مش عارفه تروح فين علشان هي في مكان اقامتها القديم، وبتفتكر كل مكان بتعدي عليه وبتكون مفتقده الايام دي جدا. وفجاه السنه بتمطر وبيكون مش معاها اي مظله، فبتتحامى في معطف جيهوان وبتروح بتلاقي ان المكان ده لسه موجود وده مكان اقامه هيون اصلا واللي كانت رايحه له وشافها، وده عشان في شخص كان بيطاردها وبيقرر انهم يمشوا ويهربوا منه. ومن هنا بيقرر يخبيها ومش عايزه تمشي من الصندوق ده لغايه ما يلاقيها من تاني، وبتسمع ان في حد مسكه وما كانش عاوزهم يعملوا ده وبتقرر تمشي. بس ان جوان بيجوا قدامها وبيستغربوا انهم موجودين في المكان ده وبتعرفوا عن المعطب بتاعه وبتنكر انها اتطردت وبتقول انها رايحه الرحله، وبيعرفها في انه بيعيش في البيت ده من 8 سنين ومش مصدق انه انتقل علشان يعيش هنا، وشايف انها مبهدله على الاخر وبيعمل حجه المعطف انه غالي وعاوز يتاكد من البقعه وبيقرر يدخلها للبيت من المطر. فهنا يونغي بيتراسل مع جوان ومع ميهو ومبسوط ان رئيسه عمل كده وان هو دراعه اليمين، وبتخاف منه عشان هو كان محبوس قبل كده وبتشوفه وهو بيضحك وبتكون هتقع في حبه ولا ايه. ولما بيجي يمشي بتعرض عليه الاكل علشان عيلتها عندهم طعام كتير بما ان النهارده عيد ميلاد ابوها، وبيكون مصدوم من عرضها ده وبتقرر تسيبه براحته وبتمشي وهي مستغربه. فبنروح لاون اللي بتاخد دش عشان تكون كويسه، بس بيجي لها رساله ان القناه بتاعتها هتتوقف وبتحزن كتير عشان دي الحاجه اللي بيبسطها، وبتلاقي ان اطفال كتيره عايزينها ترجع من تاني وبيكون الناس بتحبها وخصوصا الاطفال، وحاسه انها كانت متقربه منهم دايما وبتشتغل وبتعمل كل حاجه ومحدش كان بيقف جنبها، ومال اللي كان بيتامر عليها وكانوا بيعاملوها بشكل وحش جدا، وبتكون مفتقده الاطفال وشايفه في انها بتساعدهم على تجاوز اي حاجه وبتفضل تبكي وبتكون حزينه جدا. فينو بيشوف الخبر وبيحزن هو كمان وبيفتكر كلامها ان ما عندهاش ثقه في نفسها وبيفتكر انها كانت عايزه تساله على حاجه وبيقرر يرن عليها بس مش بترد عليه خالص ومش عارف انها اتطردت من العمل حاليا وبتعاني. وجوان بيتابع المطر وبيفتكر ان ام ملهاش اي مكان ولا عيله في سول، وفجاه بتطلع وهي معاها كل حاجه وشايفه في ان البيت كبير وبيعرفها في انهم السته بيعيشوا هنا بما ان البيت كبير، وبتفكر في انه متجوز بس بينكر، ولما بتيجي تمشي بيعرض عليها طعام وبيحاول يعطلها قبل ما تمشي وانهم ياكلوا نودلز سوا، وبالفعل بيروح يجهز لها الطعام ده، ولما بيكون هيقدموا ليها بتكون راحت في النوم في مكانها، وعلشان كده بيقرر يغطيها ويهتم بيها وبتقول اسمه ينو وعايزه تلاقيه. بس انا اوسونغ بتحضروا انهم يمشوا وبيروح يكلف بانه يلاقي قضيه معينه وعاوز يجيبها وعاوز ان ينو يتجوز بقى، وبيتكلموا على عصابه القط وعاوزين يلاقوا طريق قبل اي حد من العصابه اصلا. فبيعدي اليوم مع اون اللي بتكون نايمه وبتستغرب من المكان لما بتفوق، بس انا كونغ بيكون بيجهز الطعام وكواك وبيكونوا كويسين جدا في ده وبيروح يجمعوا الطعام الكبير اصلا، وفجاه اون بتشوف الطعام وبتفرح بيه بس بتخضوا منها وبتعرفهم بيها وانها مع جوان اللي بيجوا بيخليهم يقعدوا، وكواك بيكون مش طايقها بس بيسكتوا وبيكونوا يعرفوا حقيقه اللي حصل وبيكونوا مش قادرين يتكيفوا على وجود ست في بيتهم ومش بيخليها تعمل اي حاجه معاهم، ويسال اخته عنه بس يونغ بيوقفه وبيخليه يفتكر انه مش بيعرف يتعامل مع الاطفال وعاوزين حد بيعرف يتعامل معاهم وهي اون طبعا، ويونغ بيخليها تروح معاه رغم ان جوان مش عايز. فبيمشوا سوا بيتاسفوا لبعض وبيعرفها انه وظف المحبوسين عشان ما يرجعوش اللي كانوا بيعملوه، ورايح بيلاقي شخص كان بيتعاطى مخدرات عشان يحميه من تاني، فكان بتقابل يانغ وبتكون عايزه ترد الدين اللي عليها وتروج ليهم علشان كان عليها 80,000 دولار العصابه، وجيهوان دافع عنها ومشي وبيكون رافض ياخد منها اي حاجه وده علشان مش مالها. فانا بيوصلوا البيت طايق والاخته عشان يسالوها وبتحاول تمنعه بس بتروح تعرفها ان عاوز يحمي اخوها وبتخليه يدخل وهي تلعب معاها، فبيشوف كل حاجه وصوره مع اخته وابوه وانه كان بيجاهد نفسه عشان المخدرات وعاوز يكون كويس وبيحزن عليه. فبيطلع بيشوف اون وهي بتتجانس مع الطفله يون وبتفتكر نفسها وهي مع ينو بيلعبوا وبتروح تلعب معاه تحت انظار من جيوان، بس في عربيه بتيجي وبيكون ينو وجيوان بيصدم منه وكلهم بيستغربوا من بعض والجزء بيخلص على هنا. فما تنسوش اللايك والاشتراك في القناه وتفعيل الجرس يا حلوين علشان يوصلكوا الجزء الجاي. سلام.